كيبان لك كيبان لي. دابا هاد لا ميثود انفيسي كنخدموها بالطريقه السهله الطريقه البسيطه. هاد انفيسي هادي غادي نخدموها بواحد لا ميثود اللي هي بليز مو اسيستي بالنسبه للفيديو ستوديو. غادي نديرو ابليكاسيون كريد غادي نخدمو فيها الفريم ورك اونتيتي. دونك فريم ورك اونتيتي واحد فريم ورك ديال الداتابيز يمكننا نديرو الكريد فاسيلمون باستعمال لا اس بي دوت نت. دونك غادي نخدمو بلابروش باز فيرست. مثلا كاينين دوز ابروش، كاين باز فيرست وكاين كود فيرست. سوا تكري لا باز ديال الاولى وتطلع لابليكاسيون ديالك، ولا تكتب الكود ديال لي كلاس عاد طلب من الفيزيو ستوديو يجينيري لا باز دوني. يمكن هو يصنع لك لا باز دوني لا بغيتيها. بهاد الطريقه هادي يمكن لينا نصوبو هاد لي باج. مثلا انا درت واحد الباز دوني ديال لي جوي، كاتالوج ديال جوي فيه كرييت نيو فيه اديت ديتاي ديليت. داكوغ. دونك هنا مثلا ملي كندير كرييت نكليكي على كرييت نيو يعطيني الفورم واجد. دونك هاد الفورم هذا جو بو كريي ان جوي وهادشي كامل كيتجينيرا اوتوماتيك. داكوغ. دونك ملي كندير اديتي واحد لو جو كنكليك على اديت خصو يعطيني هذاك لو جو اللي كليكيت عليه. يمكن لي ندير الموديفيكاسيون وندير الابديت ديالو. إلا كليكيت على ديتاي وكذلك لي ديتاي ديالو و ديليت غادي يعطيني كونفيرماسيون. وي مهدي قلت شي حاجه. هذا فريم ورك اللي كيحط لك الكريد مقاده تقريبا، يعني انت تعطي غير لي طابل. اكزاكت وي. دونك هنا خصك تخدم ب اسكيول تخدم اسكيول سيرفر ولا باكسس، يعني دير باز دوني سواء تخدمها باللوكال يعني دير سيرفر لوكال وتكري باز دوني طابل كما درتي ديك المره، سواء تكري باز دوني اكسس وتكونيكتا ليها. غادي نوريك لو ميثود. دونك هنا نورمالمون هادي هنا مثلا خدمت بسكيول سيرفر. داكوغ. دونك درت باز دوني سميتها جوي طابل. الباز دوني فيها طابل وحده انا باش ما يتخربقوش ليا من بعد درت هادي جي مينيسكول وهادي درتها بالماجيسكول. جوي ماجيسكول انا عارف هي لا طابل. المهم انت دير السميه اللي بغيتي. انا عمرنا ديك لا طابل لا دي زانفورماسيون ديال بري كذا اخره. وكيمكن لك تزيد هنايا دوط طابل الا بغيتي غولاسيون. الوغ من بعد شنو كدير؟ الوغ في الفيزيو ستوديو كتكري واحد البروجي فيد امتي ولكن انفيسي. داكوغ. دونك ما نبازيش على شي موديل بارتيكولي امتي انفيسي باش نخدمو على الموديل. داك الموديل ديال اونتيتي كيجينيري لنا الكريد. دونك فيزيو ستوديو كناخدو خاوي بروجي خاوي انفيسي. داكوغ. الوغ اون فوا كيدار كيمشيو لك الدوسي ديال لي موديل. كيعطينا لي دوسي موديل دوسي ديال لي فيو دوسي ديال كونترول. الدوسي ديال الموديل كنديرو اد كنزيدو اد نيو ايتم نوفيل إليمون. الوغ في لي زيليمون اللي يعطيك نورمالمون غادي تختار انتايتي داتا موديل. دونك هاد انتايتي داتا موديل شنو هو؟ هو واحد داتا سيت فيه واحد فيه واحد بيبيوتيك ديال لي كود. يعني مباشره ملي كدير هاد الداتا موديل شنو تيطلب منك؟ كيطلب لك لا كونيكسيون. وريني لا باز دوني فين هي وريني لا طابل. دونك تما كيبرون لو كونترول ديال لا باز دو دوني. يمكن لك من هاد الانتايتي داتا موديل تجينيري لي فيو ديال كامل، يعني تجينيري الاديت الكرييت تجينيري كلشي. دونك لو بروميير اوبجي اللي نزيدو هو هاد الايتم هذا داتا موديل اللي هو داك الشيما جلوبال ديال لا باز دوني داتا سيت ديال. من بعد شنو كاين؟ من بعد دونك اون فوا كتختار هاد العمليه كليكي على الداتا انتايتي موديل كيطلب لك واش تجو جينيري من لا باز دو دوني، يعني تجو جينيري لي كود ديالك لي كود دوبي لا باز دو دوني ولا يعطيك موديل خاوي. دونك حنا بغينا هاد لو موديل داتا موديل يعطينا الشيما ديال لا باز دو دوني. الوغ مباشره ملي كدير سويفون كيطلب لك لا سورس. دونك هنا يمكن لك تشونجي لا سورس سواء تخدم ب اس كيو ال سيرفر لوكال ولا تخدم ب اس كيو ال سيرفر واش شي حد ديال غير انا مشات لي كونيكسيون جات. داكور اوكي بقى كيعلمني. دونك قلنا هنايا كنختار لا كونيكسيون لو نون دو سيرفر
ياك وكنختار لا طابل، هاي لا طابل ديالي هي جوج داكوغ. اوكي الوغ من بعد شنو كنديرو؟ دونك اون فوا كندير هاد العمليه هادي كنختار لا طابل ديالي داكوغ. داك التيبل تيعطيك تكوشي لي زوبجي اللي عندك. دونك انا اختاريت لا باز دو دوني وهنا كنختار لا طابل اللي نخدم عليها. الوغ واحد الحاجه ضروريه خصك ديرها هي دير هاد البيلد كومبيلي. حيت الداتا موديل هو هذا اللي يعطيك الشيما بحال واحد الداتا سيت كبير، يعطيك الشيما ديال لي طاب لي ريلاسيون. دونك تسجل ودير هاد بيلد سوليوشن. الا ما درتيش بيلد ميمكنش تمشي معاك ليطاب سويفونت باش تجينيري لي فونت مثلا تيكون عندك. دونك عندنا الموديل. دونك الموديل ديالنا الام بي سي هو هذا الموديل، هو اللي يصاوب الراسورس اوتوماتيك. بعد غادي نخدموا الكونترولور. الوغ الكونترولور اللي هو لي بروغرام اللي نديرو. دونك غادي نمشي للدوسي كونترولور ياك، غادي ندير اجوتي كونترولور. كيما درنا الاول درنا موديل، هنا الدوسي ديال لي موديل ودرنا اجوتي نيو ايتم داتا موديل ديال اونتيتي. دابا غادي ندير اجوتي ان كونترولور. هاد الكونترولور ديال اونتيتي فريمورك. دونك هاد الكونترولور شنو فيه؟ يعني ان في 5 كونترولور ويز فيوز، يعني كيعطيك كونترولور ولي فيوز معاه ديريكت using entity framework. داكوغ. دونك تعطيك واجد هو اللي صراحه لي كون ديالهم مختلفه على الاخرين. اوكي تعطيك لي فيوز، تعطيك لي انترفاس. الوغ اون فوا تي دير العمليه دونك هنا كتسميه مثلا كتعطي ان نون. اوكي الموديل كيجيب لك لا كلاس ديالو. الموديل هو هذا وهذا الشيء مع هذا اللي كنا هنا اللي نسجلو. نورمالمون هو اللي خصو يبان لك هنايا. الوغ هنا كتطلب منه جينيري لي فيوز يدير ريفيرونس لي سكريبت ديالو كامل يدير. ولا عندك شي موديل ديال شي باج كتبين ليه الموديل ديال لاباج فين هي. دونك هنا الا عندك شي تومبليت ولا هذا كتعطيه لو شومان ديالو. الوغ حاجه اخرى دونك ملي كنديرو هاد العمليه مثلا بغيت ندير تيست وندير اكزيكيسيون باش ما يمشيش ليا لاباج. دونك نمشي لقلب على ديفولت اندكس وداكشي. دونك تيمكن لينا ندخلو لفيشي كونت راوت كونفيغ. دونك راوت كونفيغ هو اللي كل كونترولور اكسيون ديالو كيدير لك الى باج تتحل. اوكي دونك انا نورمالمون الكونترولور جوي داكوغ. دونك كتلقى هنا اندكس. دونك هنا عندنا سي بلو اندكس، ما عنديش اون طابل داتا سميتها اندكس مثلا، ولا عندي واحد الفيو سميتو اندكس. دونك عندي انا الفيو ديالي الكونترولور فيو هو جوي. دونك نكتب لو نون ديال داك الكونترولور اللي غنخدم عليه. داكوغ. دونك الا عيطنا على الكونترولور جوي دونك يدير لي هاد لاكسيون هذا il va se charger la page index هي لا باج بار ديفو ديال لا باج. وإلا كانت هنا index دونك كونترولور اكسيون اي دي. دونك هنا غادي نخدمو داك الاي دي ما عندناش اوبسيونيل. دونك الكونترولور هو جوي سلاش والاكسيون هي index. يعني ملي تفتح لا باج index الشمال اللي غادي نشوفو هو هذا داكوغ. هو لا روت بار ديفو كتسمى لا روت بار ديفو. يمكننا نزيدو هاد لي روت شحال ما بغينا يعني les autres pages. مهدي نعم فهمتي شنو قلت لك دابا؟ فهمت هذه القضيات. راه ساهل هذا ليكزارسيس ساهل اسهل ما يكون. هذا سيرتو ملي كتكون مكريه الباز دوني كيكون هذا الشيء بار ديفو كتزيد تكري. فوالا ديري اون ابليكاسيون عرفتي في جوج دقائق دغيا. جوج ابري دقائق كتبقى خدام انت على خدام على السي اس اس ديالها الا بغيتي سينو كما قلتي كتعطي التمبليت داك الموديل الاولاني اللاي اوت كتسمى اللاي اوت. دونك انت دير واحد القضيه الى الوقت يمكن لك كما قلت يعني دير واحد تمبليت لاي اوت ديالو وتحاول انك انا دابا ما عرفتش واش ندوزوه في كلاس روم. راه كنبارطاجي معكم في كلاس روم، ما عرفتش واش كيوصلوك لي نوتيفيكاسيون ولا لا. كيوصلوني وي كيوصلوني النوتيفيكاسيون في الايميل. مزيان. دوك هذا غادي نحطو في الكلاس روم ديالكم انت وآية والدراري. دوك غادي تيليشارجيه وحاول تخدم عليه في اليوم اللي عندك الوقت بعدا بدا فيه صافي. ومن بعد رد عليا في لي كومونتير قول لي شنو اللي كاين.